مساء الخير. النهارده معانا حاجة مختلفة وكلنا بندور عليها، واللي هي ازاي نقدر نعمل نغمات على الايفون بدون لابتوب، بدون كمبيوتر، بدون ما نروح احنا لاي محل تليفون تعمل لنا نغمات ولا اي حاجة. موضوع سهل لذيذ جدا واستمتعوا معايا. تعالوا نشوف. اول حاجة هندور عليها وهي جراج باند. هتعمل سوايب داون، هتكتب كلمة جراج باند هيطلع لك. لو مش موجود هتدور في اب ستور، هتكتب جراج باند هيطلع. ده ببلاش، مش محتاج فلوس تدفعه لأي حاجة لأن هو من شركة أبل. هتفتحه هيبقى بالشكل ده. تعمل سوايب لأن هو بيبقى دايما واقف على الكيبورد الخاصة بالبيانو. دي أول حاجة. هتدور على أوديو ريكوردر، تضغط عليها. أول حاجة هنلغي المثلث ده واضغط على الثلاث شرط دول اللي على الشمال. تمام. بعد كده العلامة اللي هي عاملة زي الفيونكة دي هضغط عليها من هنا على اليمين. حلو أوي. فايلز، أنا لو حاطط أو أنا عامل داونلود لأغاني معينة هلاقيها في الفايلز اللي هو براوز فروم فايل اب، أو من الميوزك لو أنا منزلها من اللابتوب أو الكمبيوتر. طيب هدور أنا على أغنية مثلا أنا عايز تعالي دي. هعمل إيه؟ همسكها كده دراج ودروب، أسحبها وأحطها هنا. حلو. أسمع الأغنية. أوكي. دي شايفين حتى هنا بتبان الذبذبات. اوقف. اوكي انا عايز من الحته دي. هعمل ايه؟ هضغط عليها، ظهر الشريط ده، اسحب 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 اسحب. بس كفايه كده. حلو. وارجعه للاخر. حلو. ممكن كفايه الجزء ده، مش محتاج انا اسمع كل المزيكا او الاغنيه، هي مجرد في اول 20 ثانيه كفايه قوي. بعد كده هنعمل ايه؟ نضغط على ماي سونجز، اعمل لها سيف. اول ما اضغط انا عليها كده هروح اقول له ايه؟ شير as a ringing tone. هكتب اسمها، اغير. واقول له done. اوكي. export واقول له use sound as standard ringing tone. تعالوا نتأكد، نرجع باك. تعالوا نشوف sound ringing tone. على طول. ايه النغمة؟ شوف الموضوع سهل ازاي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. متنسوش لايك واعملوا شير عشان كل صحابكم، كل الناس تعرف ان الموضوع سهل، مش محتاج برامج، مش محتاج اي حاجة خالص. الموضوع بسيط جدا. اللي حابب يعرف حاجة جديدة او يعرف حلول عن اي حاجة تانية يكتب لي في الكومنت تحت عشان اقدر اساعده فيها. ان شاء الله الاسبوع الجاي هتبقى حلقتنا ازاي نحل مشكلة الاي كلاود. شكرا لمشاهدتكم، مع السلامة، نشوفكم الحلقة الجاية.